يلا بنتي عيني امشي، خل نروح انا للسوق، ما نطول شوية ونجي لان الدنيا حارة بسرعة. اي يمه دقيقة بس اعدل الحجاب واجي. والله عيب هسه اذا شاف انا واحد حلو صاك بالشارع شو يقول عليه؟ خلنا ابدل لي ملابس حلوة. خلنا نلبس هذا الشال الاخضر، لا هذا الشال الاخضر البارحة لبسته. خلنا نلبس نفنوف، لا النفنوف صار قديم. ليش ما البس بنطلون وجبة؟ لا بنطلون وجبة رحت بينا كم مرة للسوق. ابونا تشلحم، خلنا نلبس اي شيء. يلا عيني يمه كملت مشينا خل نروح. ها والله قديمة انت، رحت وجيت وتسوقت مال شهرين، ظل ام الحلوين ظلي. قلت شو ما شايف الريموت مال التلفزيون؟ ما ادري بيه، شوف اجوز جو وقتك. قومي لك هاي الريموت مال التلفزيون صاير جواك. ترى استوني قاعد على الكرسي مو جواي. لا عيني قومي هسه تلقينا جواك. لا عيني مو جواي، لا تلحين قلت لك جواك. قلت لك مو جواي لا تلح. تقومين لا امسح بيك القاع مسح. خامس صخمني، هاك شوف هاك شوف الكرسي فارغ، بيك بخت لو طالع الريموت جواك وتشد دبس. دروح عمو روح، روح كأنك الباس ببيتي. ها يمه شلونك؟ هلا يمه. تفله هلا ولا مرحبا، بعدش ما ميته؟ اقول لك يمه انا صار لي اسبوع من متزوجة واحس بيتنا متغير وكبران. يا عيني بيتنا متغير، ما تشوفين شربناه دكسين حتى يسمن ويطول. اقول لك صدق يمه تعي غسلي المواعين ظهري يوجعني. ليش عيني وين مطبخكم؟ انا ما عندي الا ناسيته. عيني انا ادري ليش مطبخنا وين، اصعدي له منها بيرف باب الشارجه وتتنزلين وتتمشي له. وانتم الزواج وسوي دبل رماش احسن لك، عابت لك. شوف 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 بالك مو يوم الصلاة طبعا تنسيني بيا ركعة. تدرين بالك وين؟ بالك يم الحلوين. هسه بيا حلقة قاعد تفكرين. روح سوي دبل رماش احسن لك. من وراك حتى الصلاة ما اريد بعد بطلت.